السلام عليكم. بغيتو حلوة ديال تحمرت الوجه وبمكونات بسيطة وكتوجد في دقائق وبلا فران، ما عليكم الا بهاد الحلوة، تتجي رائعة، الا جربتوها ما غاديش تندموا عليها صراحة، وجدتها في اخر لحظة. بسم الله. في الطحانه درت 100 غرام ديال البسكوي، الباكيه ديال البسكوي كتكون فيها 200 غرام، خديت منها 100 وزدت ليها زلافه ديال الكاوكاو اولا 200 غرام ديال الكاوكاو، طحنته حتى هو ضفته على البسكوي، وزدت ليهم 200 غرام ديال المعجون ديال التمر، معلقه صغيرة ديال القرفه ومعلقة ديال العسل، ممكن تزيدوا حتى واحد المعلقة ديال الزبدة، صراحة ما كانش عندي انا ما زدتهاش، واحد معلقه ولا جوج معالق ديال الزبدة صافي. وكنعجنوها مزيان وكنشكلوها كرات بهذا الشكل هذا، ممكن تشكلوها كيف ما بغيتو، انا اختاريت نشكلهم بهذا الشكل. خديت ال moule ديال السيليكون درت فيه حبيبات ال pavot هما الاولين، ومن بعد زدت عليهم الفواكه معسله، وخديت الشوكولاتة الابيض ذوبته، وكل حلوة تنديروا فيها معلقه كبيرة ديال الشوكولاتة الابيض بهذا الشكل هذا صافي. من بعد درتها في الثلاجة حتى نشفت ليا مزيان، حتى كتيبس لينا داك الشوكولات، ومن بعد كنزيد واحد نقيطه هكا ديال الشوكولاتة الابيض غير باش كتثبت ليا ديك الحلوة ملي كان ديال التمر، ملي كنديرها فوق الشوكولات كتثبت، يعني كتلصق مع بعضياتها صافي. كنحيدوها بهذا الشكل. بالنسبة للكراميل خديت نص كاس ديال العسل سخنته مزيان، زدت ليه واحد 8 د القطع ديال الشوكولات وخلطتهم مع بعضياتهم، هو اللي زينت به في الوسط. وصراحة الحلوة ديال الدقيقة 90 وتحمرت الوجه كتجي راقية وبالصحه والراحة.